مبخرة دي. الله أكبر الدنيا خادت كم الغالي كم غالي بقدنا كم غالي بقدنا قبل كم عام والله انت ارتاح قد قمت والله قد قمت يا مسلم الله يطيب فالك يا انا ملي ما صفق على عرسك اول حضور انا تبي قدوع قعود اي شيء قدوع قعود جف الله يبيض وجهك مشان تجمل بالحين والله المركز ذاك هو فيه طيب وفيه علوم بالقصايد حاول ثابت المركز حب كفك كفك مرحبا والله ما اسهل يوميا هنا انت عاكس شباب وين قهوه والشاي حبك ابو عز الله يعزك سعيد اظنك عاكسها وش اللي عاكسها؟ يا ولد ذي الموضة الجديدة يرحم أمكم يا ناس يا ناس أنتوا وش عرفكم؟ عادي يا احنا جايين وش عرفكم؟ أنا أول مرة أشوف سروال مطقم مع الغترة أنت لبت كراك لبت كراك لبت كراك والله لذيذة والله والله حطوا سدام اسلم حطوا يقول لك هو يفكر معي اول مره اشوف يا الربع محمد جابر محمد جابر اول مره شفت التيشيرت تصيرها مقلوب شوفوا سلامات مبرع مبرع لا لا انت شعرفك انت جاي من تربه جاي من تربه تربه عال لابس لبسه جاي من لبسه لا يا ابوي هذا الموضه الجديده بالله الغتره والسروال نفس الماركه لا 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 يا ولد عيال تحبون عويدي طالع شوي ولا لا؟ الا والله عويدي مع ذا خليته يروح القهوه يعني عويدي مدني يكون عويدي يعني مدني والله طيب غيرك يداني العويدي اساس القهوه اكثر نشوف اكثر اكثر ناس اي والله اي والله اللي عندك فيك حركات اللي تسوي تسوي انت ابوها وشمها انت قد بتجيب تظبطها لنا لك العظام ولنا اللحم قصدي لك اللحم ولنا العظام لا هذا دخل الموضوع يعني والله يعني هو يبغى يفتح موضوع لان احشره قبل شوي ابو مفرح بس خل لا لا لو بتذبذب الحين هو قاعد يدور ذبابات وبمرح اليوم اسلم ذبابات يا شو اسمه اسلم بسام ارحب عطى العويد ينطح لازم بعدين لا تسوي كرك ما يحتاج عندنا كرك الله يهديك على السرير يشوف نادي الشباب بدون شعار اقول يا عيال هذا ما جاب ديوان قصايد يا احمد هذا جايب ذبات حط في العزبه هذا شيء ذبات شو بقصايد قصايد ترى هو طيب تستنزلها بيومين كتبها كلها خلها ذبات تخلص هاي مفرق ها يعني بقي لنا باقي 90 يوم لازم ذبات الله يجمع عليك ترى هذا دكتور يعني فرضا احد بيسال اي واحد عنده مشكله في عطى النظر عطى القلب في العقل اي واحد عنده مشكله يا ترى مره نظر انت وزلفك بدون زلف اصلا بقلوب واجد اقسم بالله زلف ما في بنفس الشخصيه سهم يا ولد لا انا دكتور طب شعبي صدقي انا عرفت حتى انا عرفت انا ترى ما عرفت ابهر حب الروح من اللي عارف يطق الابهر يا رجل انت روح من اللي عارف يطق الابهر ريح شوك هذا اللي يسويه تعرف طق الابهر تعرف طق الابهر تحسيه يضيع اللي يطق لي ارقد يا رجل هذا يا ولد راسك ملك بعد يا ابو جابر ما في جابر والله جاي من الطب يبسم بالنوم فيها ترى عندي لا عندي عندي كوي كوي ارقد عندي لا والله كذاب جاب لهم تخصص لانك لانك كاذب انت كذبك يا رجال حميد حديده ثابت امتنع من شكلي موسم اه تحب شو اسمه حب الذبات من يوم ما جاء السلام لا انت بيضاء كلا ابو مبرح زني عد عد ابو مبرح عشان اسمع ها الذبات ما عندك على ما عندك على ايش قرك غدر مطقمه مع سروال شوف زلفك شوف زلفك ذا اللي ما اكتمل لا لا ما ضبط راح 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 عادي عادي بدون زلف عادي والله عادي ابوي اشبع شعرك متكارب يا رجال راح انت شعرك المايل ذا تقول عرف ديك تدري ما يمشط ايه وقلت متكارب ما يمشط سيك يا بيده انت خلك انت خلك يسلك باليوم هذا اقسم بالله ما عاد عزيز ما فهمني ما فهمني منك الا ايه بس وعندي خيل عماني ثمانية عماني يا عيال عماني ركبوا الخيل كل ابوهم بس هذا اللي عندي والله ما الغلا ولا دصه تعال جلس وغنى انت انسى ايش نبى الشوره
مشعر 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 ما في شهرة مشعر مشعر اي هذا بالله اسمه مشعر اقرب مربطة مشهرة مني هو المطابق اللي في عالي صح اي انت تصفر لك هذا مربطة زيرة والله يا ابو مسفر انك لا بلحت في الخير ولا في لعب ولا في سوالي مو مسفر منو انت مو مسفر لا جاك ما مسفر مسفر كذاب يقول جالس معكم في الصدر هاتوني الله والسوالف ما اعرف مزحه من جده لوعه الفرقه مع لوعه الجرح الدفين سيلت دمعه عيوني ولا احد الرد همي اللي ما ترك لي على الدنيا عوين كل ليله النفس دايم تخاطب ودها فلا تضرون المحبه وانا قلبي حزين لانه بطار المحبه حلب وجد انا اشهد بين الليل والخاطر منك صاح جابك صاح الله يقضى الليل كله بين لوعه وتمهيد الله الصبح اصبح واسلم عنا على ما جاه وحر الضمير الا سنه طاوي ينقيد طيب سلف ضحك سني واحد انجعل من رباه يعد الصراط ويحضن المصطفى سيده سلف ضحك سني واحد انجعل من رباه يعد الصراط ويحضن المصطفى سيده ما ادري ايش يقول عساني ما اموت الا على صوته لا ماه لو العمر لفت ولا صعب تجديد يقول عز نفسك عند دروب الهون قبل الجامل نعنب ودربنا يرد الرجل عن وجهاته وكان وقتك حاول يزعزعك خلك صامل كل ما صب الدهر فنجان قل له هاته يقول يهب يا موتة كلوض حرقاك الله اللي تولع شايبي في حبها حبها كانت خاشرنا الموده والعناق ويشوفها سوى الجروح وطبها حبها تسلطت في قلبه عرق الدقاق ويشوفها سوى الجروح وطبها حبها من اول ثانيين لها ركبه وشاب واليوم صنع لي مخافه ربها مديه وقل ولف من كل العماق وراحت اسافد والمحب حبها يقول يا حبيب الروح من باب الحديث الودي ادي ليه تتركني اللوعات الزمان الحالي والله اني منقص الايام واصل حدي الفراق يهد عزمي والعناء يا برالي وكان ودك تبتعد عني فانا ما ودي انك تفارق عيوني وانت عندي غالي كل شيء يهون في عيني لو انه ضدي الا قولة تروح في فالك وانا في فالك ايه انتم اليوم تبون نبتي هنا ولا وش يقول بقلبي لا تشافها ولا تنشاف سببها غديت مع اخر الليل متصادق لا تنشد عن احوالي لو ان السنين عجافر وشفت صب الدمع مثل الحياه الغادق ما دامك بخير وطيب وما عليك خلاف انا طيب وبخير لو ماني بصادق يقول وعوني عليك الله يا بيت يا من بغيت اجي الله توقفني تقاليد القبائل دون بيبانا يا ليتك لين اسود كان اسجك بالقدم وزريك لكنك بيت طين وحاجتي ما بين جدرانك من عنا من الحزن يا رجال يا صاحبي يا بني انتباه انا مفرق صادم من دون بسام لا تزال يا ويش اسوي وانا مره على مفرق صادم من دون بسام لا تزال يا ولد حق تبو عشق ما حفظتها يا محمد جابر يا نبونا قصة بس ولحناها وتعبنا عليها وسجلها في ورقة وضيعها تبوني خنقة ولا ما بشينا خنقة بزهر لا تبوني خنقة يا رجي قهرني يا رجي المشكلة جايبي تعال بيك تعال قلت عنده علم نقول ويطلع مقال امسك ويعطيني ورقة امسك ويعطيني قلم اكتب لي كذا على اللحن كذا اكتب شر واكتب لي على أربع بيات أو خمسة على نفس اللحن ولحنها ونقولها وتضبط يوم جاء بعدها يمكن بخمس ساعات بدي أسئلة وينها قال ها أصلا النوتة اللي قاعد تقول نوتة معقب هات هات يا مجابل هات في خاطرك على المس يا ولد ما أدري أبغى أحفظ الأبيات أبغى أتذكرها نسيتها عطر عطر حتى أتذكرها عليك أبو عشق عندنا شروبي ما نعرف إلا بيت وش هو اللي أبو عشق قلبي يا ابو عشاق قلبي سطابه صوت كريم من الكريمين ايش يقول ايش يقول عدا قلنا لا زين لا لوا لوا كانوا كاتبينها فرقه مضيعها الحين مو وقتها
بيان عجاب تبدا روحي والمحبين يا ما بدينا نتذكرها اي بدي او جاب بيتي يا عندك سكين لا وريك يا شيك على مايكات والله انا شغال لا لا شيل بيتك شيل بيتك ها شيل بيتك انت انت والله يقول اصحابي الغالين والغير غالين ايوه كل اصحابي الغالين والغير غالين نفسي فيها من اليوم للوقت حرب تشابه الحرب سينا ما عاد صرت اعرف وفاء الوفيين قامت تطيح على اقنعه لا مشينا مره من المرات في درب ماشين ويا ليتنا في درب ما بدينا اعطني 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 ابو جابر رن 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 كم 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 خلنا قطع سامحك ابو جابر هذه قصيدتك اصحابي الغالين والغير غالين هذا من اللذات يا ولد في سكين لا ما عليك ما عليك ما عليك اتركوه اتركوه والله انا حاطه هنا بتفاهم معها يا اخي القطوها ما قلت لكم يا ابوي انا يدي احترق الحين لا انا ما قلت لك خذها وش تاخذها له يا رجل يا قو نارها قواه يا رجل قو نارها قواه جهنم قدامك اسلم ابو عاشر هيدا العين جيب له من جنب يقول طال عمرك يقول اصحابي الغالين والغير غالين والله للوقت حرب تشابه الحرب سينا ما عاد صرت اعرف وفاء الوفيين قامت تطيح على اقنعه لا مشينا مره من المرات في درب ماشين ويا ليتنا في دربنا ما بدينا نيتك لا صارت مع الوقت ثنتين لو طولت والله ما تمشي علينا علينا لا لا يقول له غدا للضيق حرب مثل حرب البسوس هذا بيجيب لنا الضيق كله من دمعي بحت مي بس شوف الصارمه لا شلو ادري في ضيق الصدر عندهم مسوس والله مش مخلي قبل 3 عشان لازم يقول له صاحبي لا تعاتبني اللي قلت ليش يا صاحبي هو ما طلع منه اسمع الشخص اللي يعتقد بان المادح اول ما اطلع منه قفل المخالفات المادح اللي يجي